تفضل هيمن. بس لحظة. أنت ما بيناسبك هذا الأكل. ما بيصير، نحن بدنا إياك تتعافى. آسفة بنتي، معك حق، فوراً رح أعمل له شو. لا مرت عمي، ما في داعي تعذبي حالك. أنا رح آكل من إيدك. بعد ما عذبتي حالك وعملتي الأكل، معقول ما آكل منه يعني؟ لازم آكل لأنه عملتي كل هذا الشيء من شاني. يسلم إيديك. يلا. خلص اهدي اهدي يا روحي، خلص بكفي. بعدين معقولة ميت هودة تبكي هيك؟ انتي اقوى وحدة فينا وفيكي تلاقي حل لكل مشكلة. شبك؟ ليش هيك عم تبكي؟ خلص كل شي رح ينحل. لأنه هداك يلي اسمه نيرمال كان هنيك وقعد قدامي بوقتها. أنا عملت كل جهدي ومسكته بالآخر، فجأة وقع ومات. هو مات هنيك قدام عيوني وما قدرت أعرف منه اسم هاي المادة. أكيد نيلام هي يلي قتلته. نيلام؟ نيلام راحت لهنيك؟ ما بعرف يا مرت عمي، أنا ما شفتها هنيك، بس واثقة من كلامي هي لحقتني وقتلته لرفيقة. واليوم حصلت على معلومات جديدة عن نيلام، شيء غريب كتير يلي سمعته عنها. أنا كنت واقفة جنب جثة نيرمان، إجت إيشاني ورفيقة يلي اسمه براتاب يلي خبرني هالحكي، واللي قال لي إياه إنه هو ونيلام بحبوا بعض، وضحكت عليه استغلته وبعدت عنه. ويبدو ما حدا اعتدى عليها مثل ما قالت. طيب نيلام ليش لحتى تألف هيك قصة؟ عن جد عم تحكي؟ ايه، كانت حاطتك براسها واستغلت كل شيء لتضلوا انتو وياها متزوجين، وجيتها على البيت كانت خطة براسها من الأساس. هي الحقيقة. بس نيلام هي اخت رفيقي، معقولة ديب ما كان بيعرف؟ إذا هيك ليش ما خبرني؟ وقتها ما كان في داعي إنه يخبرك، وإنت بتعرف حساسية القصة. بالنهاية هي أخته. معقولة بتستغل هيك قصة كل هاي المدة مشان نصير نشفق عليها؟ هاي البنت ما أنا طبيعية، ويمكن بحياتي كلها ما شفت مثلها. وفوق هذا لسه نيلام ما تركت طريقة لحتى تضايقنا وتقهرنا. هي ضحكت علينا كلنا وحاولت تستغل الكل، بس خلص هي من هذا اليوم ما عاد تقدر تساوي هيك مع حدا من هاي العيلة. ولحقق هالهدف بدي الكل يساعدني. شو بدك تساوي؟ قليلنا شو الخطة بنتي من شان كلنا نساعدك. نيلام خدعتنا وضحكت علينا، وبدنا نستخدم نفس طريقتها. لازم نكون إيد وحدة ونتفق عليها ونحاول نوهمها ونخدعها، ويمكن بهالطريقة تصير مجبورة تقلنا شو اسم المادة السامة. يا روحي انت رح تتعالج. ايه، وانا واثق فيك يا قلبي، انت حبيبتي ومرتي، وبعرف انك رح تضلي سند لإلي على طول.
وأكيد رح تعملي المستحيل من شاني. ابني شو صار لك؟ شبك؟ ميت يلا احكي لنا انت شو حاسس هلا؟ ميت؟ ايه انا عم افقد نظري. ميت ما عم اقدر شوف شيء، امي الحقيني ما بعرف شو بني.